السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في البث المباشر من ملعب ثانية رمل بن تطوان الذي يحتضن آخر لقاءات الجولة 11 من الدوري الاحترافي إنوي. مباراة قوية ومهمة تجمع بين المغرب التطواني وفريق النهضة البركانية. لقاء كنتظروا فيه الإثارة والتشويق والأهداف خصوصا بحضور جماهيري اللي أكيد غادي يعطي دفعة قوية للاعبين. المغرب التطواني المتواجد في وسط الترتيب رتبة. كرة في الجهة اليمنى محمد المرابط ممتازه عند يوسف الفحلي وسط الكره دي فرصه ممتازه، فرصه وتسديده بواسطه لاعب اسامه البليوي الذي يسدد وتدخل الحارس يحيى الفلالي. محاوله لانفذاض فريق المغرب. البحيري كيلعب الكره طويله، هناك انطلاقه دي فرصه تدخل الحارس، كانت فرصه بواسطه اسامه البليوي في الوقت اللي الحارس يحيى الفلالي مازال سقف ارضيه الملعب. اسامه البليوي كان وجه اللي وجه مع الحارس، الكل اعتقد بان الكره بامكانها تكون في الشباك. محاوله كانت خطيره، تبادل المحاوله امكانيه العرضيه، رفعت كره فرصه تدخل الدفاع دائما خطوره داخل منطقه الجزاء. عمر العرجون لانه كانت الجوله الاولى اكيد دي محاوله فرصه تمريره وتدخل الحارس امين الوعد في المكان. حذيفه المحساني ممتازه اتجاه اللاعب هلال الفردوسي، فرصه حذيفه، الحكم مطالبه بلمسه يد وضربه جزاء. الحكم كيطلب مواصله اللقاء، تدخل يوسف وضيو الكره في الزاويه. الحكم كيطلب من اللاعبين بانه يساعدوا، اما هناك غرفه الفار بالفعل سنتابع العمليه. حذيفه المحساني تمريره داخل منطقه الجزاء من زاويه اخرى. حذيفه المحساني يمرر، تدخل ديال ياسين جبيره انطلاقه ديال بابي انسا، هذه فرصه دخول داخل منطقه الجزاء، فرصه وتدخل ديال عادل تحيف ممتاز على مستوى التغطيه. تحركات ديال اللاعبين خلال هذا اللقاء وخلال هذه المباراه. محمد المرابط يستعد لتنفيذ هذه الزاويه وهذه الكره الثابته اللي فايدة فريق النهضة البركانية. محمد المرابط تلعبت الكرة دائرية، البحث على الرأسية، فرصة وتدخل الحارس ماهر. ترجع كرة من معاد قولوس لفردوسي، عبد الصمد ماهر، العودة ديال لاعبين ديال فريق النهضة البركانية في نصف الملعب ممتازه من الفردوسي. كره تكسر بلاعبي فريق المغرب التطواني. ياسين لامين البحث عن تسديده فرصه تدخل الحارس امين الوعد ياسين لامين، لانه كان في وضعيه تسمح له بالتسديد، يسدد بكل قوه، وتدخل الحارس النوري اللي كان تالق مع فريق الفتح الرباطي وكان سجل 11 هدف في الوقت اللي يوسف ماريا. دي فرصه تدخل امين الوعد امام بابي ساباجي. لاحظوا من جديد هذه التمريره، كان ارتقاء ديال بابي انساباتجي. هلال الفردوسي ممتاز، هلال الفردوسي مشات كره في الجهه اليسرى، تبادل المحاوله هذه الفرصه، انطلاقه ديال ياسين جبيره رفع الكره داخل منطقه الجزاء، مشات لبادجي شو غادي يعمل، هناك تغطيه وابعاد الكره من طرف المدافع عادل تالي. عمر العرجون كان هو السباق للكره. عبد الكريم بعدي، يوسف زغودي طلب الكره في الجهه اليمنى، انطلاقه ديال يوسف زغودي، اش غادي يعمل زغودي، رفع الكره داخل منطقه الجزاء، دي فرصه المرابط، فرصه ومره جانبا محمد المرابط. فرصه لفائده فريق النهضه البركانيه هي الابرز خلال هذه الجوله الثانيه امام ممتازه من يوسف زغودي على مستوى الجهه اليمنى. نتابعوا هذه المحاوله، كان تحرك ديال اسامه البليوي، تصل الكره لمحمد المرابط، يسدد بالرجل اليسرى، الكره تمر جيل. تبادل المحاوله بواسطه لاعب ماهر، رفع الكره داخل منطقه الجزاء، البحث على بادجي، تدخل وابعاد الكره من طرف التركي بالميدان. يرحل جوله 14 لمواجهه فريق الجيش الملكي. في الوقت تبادل المحاوله، فرصه بادجي، ولكن ان بادجي سجل هدف، فبادجي سيغادر. اذا بادجي احيانا لازم حتى اللاعبين، لانه حتى التدخل باش تدخل بادجي امام يوسف ضيوف الكره. هذه رسائل العديد من اللاعبين، لاحظوا تدخل، اعتقد حتى ما كانش عنده ورقه صفراء كان بامكان حتى الفار يتدخل. الزاويه اللي غادي ينفذها محمد المرابط، تلعبات الكره دائريه، فرصه الراسيه، تدخل دفاع دائما الخطوره، ابعاد الكره، محاوله ابعاد الكره من طرف هلال الفردوسي فقط عند محمد المرابط مره اخرى خطيره، وتدخل الحارس يحيى الفلاني. كانت كره مشات مباشره للمرمى. سنتابع من جديد البحث المرابط على انه يلعب الكره داخل منطقه الجزاء، ولكن الكره مشات مباشره للمرمى. يحيى الفلاني يتدرج عمر العرجون، نفذت الزاويه في القائمه الثانيه
ثاني فرصه القائم يرد دائما الخطوره في فريق النهضه البركاني اللي تلعبات الكره داخل منطقه الجزاء الراسيه. فرصه والكره بعيده، كره بعيده من طرف حارس يحيى الفيلالي. تلعبات الكره من حمزه المساوي، ارتقاء ديال عدد من اللاعبين، ولكن يلبس الكره هو اسامه. هذه فرصه بواسطه اللاعب عادل تعيف، رفع كره داخل منطقه الجزاء. فرصه ممتاز اللاعب يوسف الزهودي داخل منطقة الجزاء العاملة. سنتابع هذه المحاولات، دخول داخل منطقة الجزاء، لاحظوا بكرة نصف هوائية وتدخل الحارس يحيى الفيلالي. فرصة أخرى ومحاولة لفائدة فريق النهضة البركانية لشكل